في اوروبا والدول المتقدمه كانوا دايما يقولوا لنا زمان واحنا صغيرين ان هم بيعملوا عمليه الريسايكلينج او عمليه تدوير للقمامه. البلاستيك اللي بيطلع من القمامه بيعملوا اعاده تدوير ليه عشان بيدخل في صناعات كثيره. الكلام دوت عايز اقول لكم ان هو موجود في مصر بقاله سنين، والنهارده هعرض تقرير اقدمه اليوم السابع عن مصنع صغير من المصانع اللي بتصنع ساعات الحائط في مصر، بيعمل عمليه تدوير او ريسايكلينج، بيصنع ساعات حائط بشكل جميل. والمصنع ده تقريبا انا ليه علاقه بيه شخصيا يعني. فنتفرج على التقرير ويا رب يعجبكم. منتجنا كله وطني في وطني، بننافس بيه وبنطمح ان احنا نصدره بره الخارج. وشغل انا اعتمدت فيه من المقام الاول ان انا اعمل منتج فني لحاجه اساسيه داخل البيت. جات لنا الفكره ان احنا ناخد من اعاده التدوير او الريسايكلينج من القمامه طبعا البلاستيك القديم واعاده تدويره. فبتدخل اولا مرحله الحقن، تكسير المنتج البلاستيك الريسايكلينج ده، وتدخل مكنه حقن يطلع لنا بفورمه. قبل ده كله بيبقى فيه اسطمبه بتتعمل CNC حفر في الحديد. الاسطمبه دي بالشكل او التصميم اللي احنا عايزينه بجسم الساعه، وبعدين بتدخل مكنه الحقن، تيجي من مصنع الحقن نستلمها، تبقى من غير طبعا هي متشطبه كده، فبتيجي خام اسود. تبدا عمليه التنظيف، الزيادات مكان الحقن وبالرواقه خالص تنظيف، وبعدين بتدخل على الدهان، مرحله الدهان اللي هو الرش الفرن، بيبقى دوكو او لاكيه. بعد كده بنضاف لها الاكسسوار ده، الكريستال ده بيتلزق عليها وبتبدا اعدادها بكده. الطبق ده بيجي خام برضه بلاستيك من الريسايكلينج وبيبقى مصمم بالطريقه دي. احنا برضه بندهنه وبنعمل الارقام دي، بيركب لها المكنه بالعقارب وبتقفلها وبتتغلف في كراتين وبتتباع منتج مصري خالص، بننافس بيه وبنطمح ان احنا نصدره بره الخارج. فترة التشغيل ديت بنشوف السوق عايز ايه واذواق السوق عايزه ايه، ولسه هنضخ ده كله. فترة التأهيل ديت طبعا بنأهل فيها العمالة، وبنشوف منتجنا هيوصل درجة الكواليتي بتاعته ازاي، بحيث ان نطرحه في السوق ينافس اي منتج اجنبي. الاذواق كتير، في واحد بيطلب لون معين، في واحد بتمشي معاه رسمة معينة، في غير كده وكده حاجات تانية بنطرحها في السوق جديدة واحدة واحدة، بس بنخلص ورقنا وتراخيصنا وكل حاجة. بنعمل كل براويز للصور الفوتوغرافية، الساعات زي ما قلنا، في مرايات. الخامة دي طبعا هي كلها يعني هو درجات، الخام ده درجات البلاستيك، فدي أقل خامة ممكن نشوفها، لأن هي معتمدة أساسا على الريسايكلينج والبلاستيك القديم اللي بيبقى في القمامة. فإحنا عشان نخف أزمة القمامة والكلام ده، وإحنا أساسا فنانين، فازاي نرتقي بالمنتج اللي هو بيضر البيئة، نرتقي بيه لعمل فني كويس يكون موجود في اي بيت ونستخدمه استخدام امثل. تنظيف مش بمادة خشنة، مش بمادة حادة، يكون مثلا التغيير محطوطة بعيد عن متناول الاطفال بحيث ما نأذيش الساعة. أنا بعتمد في خاماتي، بنجيب معظم الخامات طبعا من درب البرابرة، كله منتج محلي في محلي، ما بنجيبش حاجة من بره. الخامات الدهانات والكلام ده موجودة في السوق برضو، شركات محلية. يعني منتجنا كله وطني في وطني، كل منتج أو كل شكل ليه تكلفة. رينج التكلفة يعني احنا بنبيع بسعر زهيد جدا، يعني عشان منتجنا المحلي يوصل لكل الناس وننافس في بعض الدول اللي هي مغطية السوق المحلي عندنا. وشغل انا اعتمدت فيه من المقام الاول ان انا اعمل منتج فني لحاجة اساسية داخل البيت. الحاجة الاساسية دي ساعة، ما نستغناش عن اي ساعة جوه البيت مهما كان معنا موبايل، ساعة يد، فالساعة الحائط مهمة برضو البتاع. كذلك المراية ما يستغناش عنها اي اسرة او اي فرد من الاسرة. اعتبرت الحاجة ديت ان هي مش استخدام لتحديد الوقت او لاستخدام المراية، اعتبرتها كمنتج فني او لوحة فنية نقدر تعمل عمل مزدوج،
نعرف الساعة منها، وطابلو عالي جدا في البيت نراعي فيه الذوق وأصالة البلد اللي احنا فيها كمنتجات أو أشكال أو تصميمات تواكب حضارتنا. المنتج ده أو ريسايكلينج أو إعادة تدوير القمامة ده بيتم معالجته كيميائيا بإضافات ومواد طبعا زي البولي بروبلين والكلام ده، فمفيش اي ريحه، مفيش اي مصدر تلوث يضر الصحه، مفيش اي حاجه، وبقدمها لك بمنتج فني كانه مش موجود جاي من الريسايكلينج خالص. هو ملوش اضرار ولا ريحه ولا الكلام ده، بس طبعا هو يتاثر بالحراره، يعني اشتعال حاجه، انما حراره عاديه زي حراره الجو ما يجرالوش حاجه. انما لو في مصدر نار مثلا جنبه، ده في الاول وفي الاخر بلاستيك. أنا نفسي نرتقي بالشغل الوطني بتاعنا أو المحلي، بحيث إن إحنا منحتاجش أي حاجة من بره أو الدول التانية، لأن المنتج طبعا الأجنبي مش هنحدد دولة معينة بيجي يغطي عندنا السوق وبيستخدم خامات أعلى من اللي عندنا. طبعا هو بيغرق السوق وبيستفاد أكتر مننا، وإحنا خاماتنا بتيجي غالية أو شغلنا بيجي غالي مش زي ما هو بيكلف. طبعا هو بيبيع ومرتاح جدا. فأنا نفسي الفترة الجاية إن كل الناس تشجع منتجنا الوطني أو أي منتج، مش شرط المنتج بتاعي أو الساعة أو كده، لأن إحنا عايزين نبني بلدنا واقتصادنا ونحقق نماء زي ما الدولة حاطة في الخطط بتاعتها وبتساعدنا. فإحنا ونطمح برضو إن إحنا نوصل للناس بره في الدول التانية سواء العربية أو الأجنبية. زي ما شفنا في التقرير، شيء محترم، مصنع صغير او متناهي الصغر بيعمل عملية تصنيع او ريسايكلينج للبلاستيك. المصنع فاتح بيوت ناس عمالة شغالة فيه، فاتحة بيوت بتصرف على بيوتها، وبيساهم ولو بجزء بسيط جدا من عملية الصناعة الوطنية او الصناعة المحلية. عايز اقول لكم ان الساعات الحائط دي تقريبا بنسبة 90% او 80% صناعة مصرية. كل شيء صنع في مصر عدا مكنة الساعة. مكنة الساعة الشيء الوحيد اللي بيجي مستورد من الخارج، لكن كل شيء مصنوع في مصر. شيء محترم، وأتمنى أن الدولة تسهل الإجراءات للمصانع متناهية الصغر. أنا أعرف مصانع كتيرة وناس كتير عندها مشاريع شغالة كويس، بس محتاجة دعم أكتر من الدولة، محتاجة تسهيل وتيسير الإجراءات علشان الناس دي تقدر تستمر وتقدر تبدع وتقدر تكمل. والدولة بالفعل موفرة عدد من المبادرات لمساعدة المشاريع متناهية الصغر، لكن المشكلة مش في المبادرة، مشكلة في الإجراءات. أرجو من الدولة تيسير الإجراءات علشان الناس دي تقدر تكمل. المصانع الصغيرة ديت بتساعد على حل مشكلة البطالة، بتفتح بيوت ناس، وبتنمي المهارة الحرفية للعمال اللي بيشتغلوا المهنة ديت. أتمنى إن الدولة تقف جنبهم أكتر من كده. وفي الآخر عايز أشكر الناس اللي شغالة في المصانع الصغيرة في جميع الحرف، شيء يدعو للفخر. وأشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.